شو تريكس عم فري؟ عباد الكس يا اخي. والله جاهز؟ لا اقول لك انا حاصد يا اخي. هلا هلا هو هلا هلا شو بضل بيقول ماتريكس؟ شو؟ انه عنده 60 جهاز فلود هدول طبعا. يعني مو على بيقول له اذا بتنزل ثلاث اجهزة انا بنزل 30 جهاز. عن جد هذا الحكي عم معلم؟ انت بتعرفه اكثر مننا. شريك مو هيك. هلا انا المسكين ماتريكس ما كان يعرف يسب بالاول. تمام. ايه فكان قال لي عفريت مشان الله يا عمي علمني السب وكيف شو بدي احكي لك، لا احكي لك. قلت له يا اخي فوت لله. اعطيته رابط او بالاحرى قلت له فوت على جوجل. حلو جوجل. تمام. قلت له كيفية السب جيمزر عشان يتعلم السب يا اخي. الزلمة صوته حيطة. تمام. هو الزلمة ما كان يعرف يسب، هو لا ما عنده ولا شيء. تمام. طيب ليش هيك بيقول للعالم؟ لكن مسكين الشريك من يومين كان عم يشكي همه لتبع البقالية الهندي. ايه. الهندي شو رد عليه؟ قال له شيل واحد بيبسي بلاش بابا، شيل واحد بيبسي.